ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تقاطعتي مدبات فنقل إيري ميديا كم يتمسيو نلوم قدام إسران حدن لكاتيت بكالايت حسط مدبات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرى تقاطعتي بتي قدام عين راقداس زعبامس إن فيلم سرعات بالتقنا بمنقدي أبو باوتار دسبيلو سراويت فدرال نايت هاجر ناب كل التقرايب متاو ناب تقد محجي معسكرات وزنبر وبطاطات مولو بمولو نمتحاز كاتم خانو حبريطاطات زرقي حنيرو جزياو محدار كل التقراي ليتنا الجنرال تادس ورده ناتي سرعات بالتقنان مكل خال نايت هاجرن ناب تقراي نمتاو زي كايد وزلو من قسقاسات زي حسابن ناب كل التقراي كاتو كم زي فكرمن لومي بوغي أبقات محبراوي مراخبيتات نسرعات بالتقنان مكل خال نايت هاجرن ملاشي بومير كبالو كورا كورن أغلباتن نايسرعات بالتقنا بعب يوان عبيت مراخبيتات نايت هاجر أب مونغو مكلقال ناي بالتقنا كمونغ جاو محدار كل التقراي سمم معتبتعيو سراويت فدرال منكسي إثيوبيا بغدتا ناب كل التقراي بمتاو أبزتف لالي معسكراتو كوافرين ناتباله كابتمالي جميع حبريتاتات وچين تجارجي حنيرو جاو محدار جنرال تادس ورده نزا حبريتا بمتكاسيو كون إلكا نتقارون نكل التقراين أب حدقاتات نمتاو أم محبراو مراغبيتات جزرقا حزلو بيلا بيلو نفس وكب تقراوي كنقحلون نقرا من قدو تاوعتا تقريب يركب سلازي مكل خال نايب التقنا ناب كل التقراي كاتو أب تحت زقونا يكون كنتات كم زي فكرو لومي بوقع تحبيرو يركبالو بالتقنا أب كل التقراي انتي عينتو سانتاتن من قدني كعلف نكتاتلو نعزبون كنتات كونيو بوغان كل التقراين جزياو محدار كل التقراين لوم تواي بزركب جلو تفاعي قبر ملسي واناون أقداسن كوين يركب كبرى تقاطعتي نابتي كالاي نوري أقداس زعبامس إنسجر إثيوبيا تبال هاجر دراما أي ودانيو مكلقال نشرعات بالتقنا لومي أم محبراو مراخبيتات أوشت كتماتات متاو زواغو كوماندو بفولي أسلتين بمبال سلطات بملتاف أبقات محبراو مراخبيتات وقعو حبريتاتات زرقحيو يركبالو مكلقال نشرعات بالتقنا أبزح جوان أسوراتو طفيوه إنا تفراقش يتركب زلو بانتارو مكلقال نايتاجر نتا أبايتا زقات مزلو سعرات وردتن نمدباسيو كم جيوم عينت كوماندو كم زمرغة أب كتماتات نزقبر كوينات ملو بملو مدلاتي أتافي فاكبليو أبزح حبريتا تغيسو زركب إتا أب كتماتات زقبر كوينات أبي مخانو نمردو زي شكرا يكونن أوش تقتم عديس أبا يكون تمالي أبجيناتات كم زقلسنايو عيشال مراحي إثيوبيا أبي أحمد أبزوري عديس أبا زقبر زلو كوينات أزيو كم زشاغلون مكلقالن أكلات تاناي تهاجر أبزل على تتنقى ونخزانحو تزازات أم حلالي فنيرو إزوم حجي ناي كتما كوماندو توبايلوم سلطينوم زركب زلو أب كتما عديس أبا كامو قحاليفوم كال زفريوه زقونا يكون فايدة يلن مكلقال نايسرعات بالتقنا لعل زقونا كالوان أب عبيت حرقاتاتيو ودي قزركب زلو سرعات بالتقنا مكلقال نايتهاجرن كم زعينة حبريتاتات مزرقع نسبتات إيرتران كل التقراين ببروباغاندا سنام راوكينات نمكيادي محاسيبهمو بانت أرغن إتا بايتا زلو كوننت أبي إثيوبيا نقوم عينة نقرات زفكر يكونن كاب دراما سرعات بالتقنا كيوتانا بكل التقراين ناب إيرتران تتقع زلو سراويت فدرال منكسي إثيوبيا درو ناب إيرتران ناب كل التقراين إيدي هبكم زلو حادة كابتلومي وچين تجرقحون زركب زلو حبريتايو أبدوات تجرقح زركب زلو سراويت فدرال منكسي إثيوبيا بفلايكا تولتي كل الأورمو زيكونو براتهم رحريحهم ناب إيرتران كل التقراين ناب حيثات من كل غال إيرتران سراويت تقراين إيدوم هبو كم زلو أبز حبريتا بنتور سفيرو زركب زلو سرعات بالتقنا مورال سراويتو أبز تحت درجة ودي غير ركب كم زلو أبز تفلالي أقاطاميتات بعلو تأمينو نيرو أبحاد اوان لعلو توتها دراين أزستي ناي سرعات بالتقنا نتا أب كل الأمحرة زقات ممزلو عبس سعرتن وردتن قام يكايدولو أبز نبرو اوان ساعتن مكل قال ناي تهاجر نكوينات زخون عقم مورالن سلزيبلو حادة كابتي كاند شقراتو كم زخونه أب قمقامات كزارب تسمع نيرم أتكال سراويتون كابزي زفلي يبلون أزح جناب إيرتران كل التقراين الناس أقر زركب
ዘሎ ሰራዊት ጽባዕንኮ ብምንታይ ዓቕንን ብዝሕን ክሰግር ከም ዝኽእል ንምግማቱ ዘጸግም ኣይኮነን ብልጽግናን ምክልኻል ናይቲ ሃገርን ንማሕበራዊ መራኸቢታት ብፕሮፓጋንዳ ይዕለቕሊቖሞ ይርከብለው እዚ ግን ነታ ባይታ ዘጋጥሞም ዘሎ ውርደትን ስዕረትን ክድብስ ዝኽእል ኣይኮነን ኣብ ክልል ኣምሓራ ዝካየድ ዘሎ ኩናት መብዛሕትኡ ኣብ ዓበይቲ ከተማታት እዩ ብልጽግናን ሰራዊትን ግን ነታ ኣብ ከተማታት ዝካየድ ዘሎ ኩናት ክሳብ ሕጂ ደው ከብሎ ይከኣለን ትማሊ ግንባር ሓርነት ኦሮሞ ካብ አዲስ አበባ 55 ኪሎ ሜትር ርሒቓ ብትርከብ ከተማ መጥቃዕቲ ብምክያድ ነታ ከተማ ተቆጣጢሮም ንወተሃደራዊ ማዓስከር ብምዕናው 100 ክቐትሉ 70 ክማርኹ ክኢሎም ከም ዝነበሩ ሓደ ካብቲ ዓበይቲ ዜናታት ናይ ዝቅንያት እዩ ስለዚ ብልጽግና ኣብ ከተማታት ዝዋጉ ኮማንዶ ኣዳልዩ እንተበለ ድራማ ካብ ምዃን ሓሊፉ ኣብ ባይታ ዋላ ሓንቲ ፍረ ከምእትእ ዝኽእል ኣይኮነን كبرى تغطاتلتي نابتال ساي نايمو داتا نوري زعبا نسجر بغدتا مسكونتا سودان زيتا تعزو خينو سراويت منكسو سودان بفلايكا حيلا اير سودان عبيت عوتاتن قسقاساتن نمزقاب كالتيلو يركبالو لومي سلسة درونات نايتقام تحيلتات اريسيف هاريمو كم زودغة اما عبراو مراقبيتات بفيديو تاتا سنيو حبريتاتات اسفير يركبالو ازون لومي تهاريمون وديقن زركبازلو سلسة درونات كتما الالباس زتبالت رسا كتما سمين كردفان مدكعت المكياد أبز فتنالو تهاريمن كم زودقايو أبز حبريتا بسفح تقليتو زركب زلو إذا فيديو نابخم كبلا نكتعت الله كبرى تغطاتلتي اتو كنتات كم زاب زي فيديو كنكتاتلون كنعزبون تتنعنايو حيلا يرسودان كابز تفلالي هقرات بزت متولو عبيتن استراتيجيكاون اتواراتن نتقام تحيلتات اريسيفن دروناتن نفرتو كيناتون بخمزة عينت منقد معناو كتيلو يركبالو ازقا نسودانن نمنقستنا يتاقرن عبيت عوتات كوين يزركب تام تعيلتات اريسيف ابايتا عبيت تفعيت يقات ممابزلو وان ساعتن حبرات امارات عرب نمنقس امريكان انجليزن بمدفع اتا ابايتا زقبر زلوكينات دون مبالو تعارتات تكايد الله منقسو سودان بجنرال عبد الفتاح البرهان ابيلو تمالي تقام تعيلتات اريسيف ملو بملو كاب كتماتاتن قطراتن كيوتو كينات دو كبل كم زيكل نطر ملختات يحلف يركب كبرى تغطاتلتي فنقل اير ميديا نلومو عدالي زنبركو كالاي تحسط مدبات ازغت كالاتلو تنحكم يوم زمسل نيرو صباح بكال مدبات كساب النراغب سلام وسناي أبزلخمو بروخم شد كريم فنقل ايري ميديا